السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة، ويا رب يسعد قلوبكم ويحقق لكم كل اللي بتتمنوه. اللهم اصلح لي شأني ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. النهاردة يا جماعة عامل معاكم القراقيش. القراقيش دي طبعا بساعات بنشتريها من بره، بس تمنها دلوقتي بقوا بصراحة في المخابز يعني بيبيعوها غالية جدا، مش عارفة ليه يعني. فأنا قلت بصراحة اما أجيب كيلو دقيق معاكم. زي ما انتم شايفين كده بنخل الدقيق في البولة اللي قدامي دي. قلت اعمل معاكم كيلو قرقيش كده برضو، ان سهل يعني. ممكن اي حد من الولاد يعمل كوباية شاي بلبن ويفطر بيه، يتعشى بيه. مستعجل هياكل له يعني قرقشتين قبل ما ينزل. يعني هي حاجة كويسة في البيت. دلوقتي حطيت كيلو دقيق، نخلت كيلو دقيق وحطيت عليه معلقتين سكر وذرة ملح زي ما انتوا شفتوا كده. دي حاجة بسيطة يعني، ما بنحطش ملح كتير، ونص معلقة بيكنج باودر، معلقة الأكل يا جماعة. وهخلطهم مع بعض كويس، وانا هشتغل بايدي النهارده مش عجن في العجين. وجبت الخميره فوريه وحطيت معلقه كبيره، معلقه الاكل الكبيره، مليتها وحطيتها وهدمجهم مع بعض. واحط بقى بدي كوبايه زيت يا جماعه. القرقيش بقى بتحتاج زيت اكتر من السمنه غير عكس القرص. حطيت كوبايه زيت مليانه زي ما انتم شايفين كده، او مج زيت. وهحط ربع المج يعتبر، بس انا عارفه المقدار يعني، ربع المج سمنه. بس كده، وهدمجهم مع بعض كويس. اخلي الدقيق يتشرب الادام، الماده الدهنيه او الادام، اللي هو الزيت والسمنه اللي انا حطيتهم، وادمجهم مع بعض كويس جدا لحد ما احس ان كل الدقيق اتشرب الزيت والسمنه، وما بقاش في باين ولا يعني ولا ذره دقيق باينه. بقى مدموج كله بالماده الدهنيه. وبعد كده محضرة كوباية مية دافية وكوباية لبن دافية برضو. دفيت اللبن ودفيت المية. حطيت كوباية اللبن الأول كلها، وهشوف أنا هاخد قد إيه من الكوباية المية. لو الدقيق احتاجها احطها كلها، ما احتاجهاش احط على قد ما يحتاج مني، واحدة واحدة كده. وهدمجهم مع بعض. أنا قلت أشتغل بإيدي عشان لو برضو أي حد ما عندهوش عجان وعايز يشتغل بإيده، يبقى هي سهلة يعني، مش محتاجة يعني شطارة او محتاجة مجهود. بس حطيت بصوا زي ما انتم شايفين كده نص كوباية المية وهعجن. هلاقيها محتاجة مني شوية مية كمان، بس مش هحط المج كله او الكوباية كلها. هحط منه شوية وهسيب شوية لحد ما تندمج معايا كويس جدا العجينة. وفي الاخر تبقى عجينة سلسة ولينة، وفي نفس الوقت مش بتلزق، بس في نفس الوقت طرية عشان تبقى سهلة التشكيل بسهولة يعني. بس دول بقى زي ما انتم شايفين كده، اللي فاضلين من المج بتاع الميه اللي انا مليته ميه دافيه، ما احتاجتهوش كله. او كده بصوا يا جماعه، خلاص العجينه ايه، اتلمت وبقت زي الفل، بقت مرنه وسلسه في ايدي. وبصوا هي البوله فاضيه. هسيبها بقى لحد ما تخمر، او يعني نص ساعه كده لحد ما ترتاح وتخمر. اغطيها بكيس تلاجة. وادي كده بعد ما هي ارتاحت بقى، جبتها بعد ما ارتاحت نص ساعه. هشكلها بقى براحتي زي ما انا عايزه. انا هقطعها قطع كده زي ما انتم شايفين، حتت قدامي كده، قطعه قطعه كده، او كوره كوره، بس كوره ولا صغيره ولا هي صغيره ولا هي كبيره، متوسطه. وهشكلها بقى طبعا اللي عايز يحشيها براحته. في ناس بتحشيها برضو زي ما قلنا قبل كده في القرص. في ناس بتحشي برضو القراقيش، بتحشيها عجوه، بتبقى محضره لها عجوه. في ناس بتبقى محضره جبنه وتحشيها جبنه. في حد ممكن يكون محضر شوكولاتة، اللي هي شوكولاتة اللي قابلة للدهن دي، ويعملها بالشوكولاتة. بس انا بصراحة يا جماعة انا وولادي بنحبها سادة كده عشان تبقى اخف يعني. بس وهقطعها كده زي ما انتم شايفين اهو قدامكم. وطبعا محضرة السجات بتاعتي او الصواني بتاعتي، ودهنتهم حاجة بسيطة زيت. وبعد كده مسخنة الفرن، طبعا مولعة الفرن عشان يسخن على درجة حرارة 200. وبعد كده هرص بقى صينية صينية لحد ما اخلص الكمية اللي قدامي دي كلها. وبعد كده طبعا هكون الفرن سخن، هقوم حطها في الفرن كده. اول صينية هي خلصت معايا زي ما انتم شايفين اهي. طريقتها سهلة وبسيطة والله، مش صعبة ولا محتاجة تعقيد ولا حاجة.
يا جماعه انا الحاجات دي والله ما كنتش بعرف اعملها الاول، بس جربتها مره لقيتها سهله جدا، فبعد كده بقيت اعملها لولادي بدل ما بنشتريها من بره، بتبقى غاليه وبتبقى مش بنفس النظافه ولا بنفس الطعم المميز، الطعم النضيف، الطعم الحلو لولادنا ولينا. ناكل حاجه نضيفه من البيت ومعموله في البيت واحنا خادمينها بايدينا، بنبقوا خادمينها احسن من اي فرق من الافران او المخابز اللي بره. بس انا كده خلصت بقى كل الصواني زي ما انتم شايفين اهي، عملت معايا كميه الصواني اللي انتم شفتوها. حطيت الصينيتين في الفرن وصينيتين فوق الفرن، هما سايباهم لحد ما اللي في الفرن يستووا. ودلوقتي بغسل الرخامه مطرح طبعا ما كنت بشتغل على الرخامه. همسحها هغسلها يعني بالليفه والبريل او الماده اللي انا زيت الصابون يعني اللي يعجبني. همسحها وانضفها بقى وبس. وبعد كده حطيت الصواني في الفرن بقى تاخد وتدي مع نفسها كده واحده واحده، بس هي طبعا بتبقى عايزه نار عاليه او نار يعني حسب ما كل واحد فينا بيرتاح. احنا بنحبها متوسطه يعني، ولا تكون ناشفه ولا تكون طريه. انا ولادي بيحبوا، انا يعني نفسي بحب القرقوشه تبقى ناشفه شويه، لكن هما بيحبوها طريه شويه. فانا حطيتها على نار عاليه، وبعد كده لما تستوي من تحت هقوم جايه مولعه لها الشوايه من فوق عشان تاخد لون. وطبعا دي حاجه انضف واحسن في البيت يعني، وبتبقى خير في البيت والله يا جماعه. اهي زي ما انتم شايفين كده، بصوا اهي، دي كده هي بتستوي اهي. انا حطاها تحت يعني، حتى صاجه الصاجه اللي هي او الدرجه الاخيره من الفرن انا بحطها عليها عشان ما تطلعش ناشفه قوي. وحاطه صاجه فوق اهي، وحاطه صينيه تانية فوق على الشبكه، سايباهم بقى براحتهم تستوي براحتها. هي ما خدتش وقت كتير في الفرن. وبعد كده لما الاقي من تحت استوت بقوم مطلعها على الشوايه زي كده. حطيتها انا تحت الشوايه وخدت لونها اهي تحت الشوايه. بصوا يا جماعه لونها جميل ومميز، وريحتها كانت جباره، كانت بجد والله ريحتها جباره وجميله جدا. متنسوش يا جماعه تعملوا لي لايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، فضلا وليس امرا يا حبايبي. يا رب ما تحرمش منكم من اي تعليق حلو بيجيني، انا متشكره جدا جدا على اي كلمه حلوه بتبعتوها لي. وادي الصينيه التانية اهي يا جماعه طلعت اهي، برضو شكلها تحفه والله العظيم. كان طعمها جميل يا جماعه والله، كان طعمها في منتهى الجمال، بألف هنا وشفا. هرصها بقى طبعا في صينيه تانية كده عشان هي كانت سخنه اهو. بصوا يا جماعه طعمها جميل جبار وجميل، وفي نفس الوقت ريحتها كانت جميله جدا. طبعا الحاجه اللي في البيت مهما يكون الحاجه اللي في البيت بتبقى احسن ما بنشتريها من بره. جربوا يا جماعة، اللي عايز حابب يعني يجرب الطريقة يجربها، وهي سهلة ومش مش متعبة ولا مكلفة ولا حاجة، ومن الحاجات اللي موجودة عندنا في البيت. بألف هنا وشفا. كده انا بطلع كل صينية بطلعها من الفرن برصصها في الصينية الصغيرة اللي قدامي دي. بألف هنا وشفا. صلوا على النبي كتير يا جماعة واذكروا الله كتير. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. بس يا جماعة وزي ما انتم شايفين كده اهي، شكلها تحفة ولونها جميل جدا وطعمها ده جميل جدا. هرصص بقى كل الكمية اللي انا خلصتها دي. هي عملت كمية محترمة يعني يا جماعة، وانا عملت كل الحكاية انا عملت كيلو دقيق واحد بس. بص طلع له كمية قد ايه، لا انا والشفا. فانا طبعا هنبقى وفرنا على نفسنا وكان حاجة نضيفة من البيت احسن ان احنا عاملينها بايدينا. هعمل بقى كوبايتين شاي بلبن عشان طبعا انا كنت بعملهم وكان الوقت يعني دخلنا على وقت متأخر بالليل، فقلت اعمل بقى كوبايتين شاي بلبن وانا وابني الصغير و... ونتعشى بقى كل واحد فينا كل بالهنا والشفا كام واحدة، لانها كان طعمها جميل جدا. بس عشان نجربها بقى. بصراحة هي من شكلها وريحتها المميز اغرتني، فقلت اما اعمل كوبايتين شاي بلبن ليا انا وابني الصغير عشان نتعشى بيهم. ويا رب تكون الطريقة بتاعتي تعجبكم، وبألف هنا وشفا يا جماعة. بس انا بعمل شاي بلبن يا جماعه، لما بعمل شاي بلبن ما بعملش بعمل يعني اللبن واحط الشاي في قلب اللبن، شاي منه فيه زي ما بيقولوا. بس هي برضو طريقه انا بحبها كده انا وولادي. يا رب تعجبكم.
وبالهنا والشفا على اللي ياكل. واصفيه بس عشان الطفل ما يبقاش نازل في قلب الكوبايه زي ما انتم شايفين كده. وكل واحد فينا بقى ياكل له قرقشتين او يعني حسب ما هو عايز. بالهنا والشفا. وادي يا جماعه الحاجه اللي انا عملتها لكم النهارده، ويا رب تكون عجبتكم، واشوفكم بالف خير وسلامه بكره. مع الف سلامه يا جماعه.